احنا شو اتفقنا؟ شو اتفقنا؟ هسه الولد عصام ومشمور بالسجن، اخوه شعليه؟ لان مو مؤدبين. من نحكي وياك باوع علي زين، افتهمت خالك اني. ادري حرشه هي خو مو حرشه، يومية وقاعد بقهوتهم. اي حرشه. شنو تريدني انسى اللي سواه عصام؟ يابا الا كسر القهوة على راسهم. ولك سالفة وحليناها صار 12 سنة وحليناها عشائريا، هسه يومية تعيد وتثقل بيها. انحلت بالنسبة لكم، بس بالنسبة لي لا. ولك يما فدوه اروح لك، انت ليش ما تاخذ حكاية؟ تعبنا وياك، ولك شلون تريد تموتني يلا ترتاح؟ يما شكو سلامات. تحكي ويا امك عدل. ولك انت سد حلقك. لك تعال دحكي وياك. لك صاير كلش مو مؤدب، دحكي وياك خالك اني. اوقف واحكي وياي. صبروا علي بس هاليومين وانا مولي من يومكم، زين؟ يابا ولك شلون بيك؟ شنو انت محملنا منية؟ انت يومين مسوي لك حفلة بنص الليل؟ مو قلت لكم صبروا علي بس هاليومين وانا مولي، كافي حكي زايد. ولك شنو العراق؟ فندق مال خلفوك؟ اني رايح، اني راجع، اني رايح، اني راجع. يا عراق خالو، ما تقول لي يا عراق من عدل انا عايش ملك عراق. يا الله لك يسوى راسك. احنا بالنسبة لنا ما عندنا غير العراق، افتهمت لو لا؟ عشنا ونموت بيه احنا وابهاتنا واجدادنا. على كيفك يابا. لك انت ما تخجل وما تستحي يا ولد، انت حتى بفتحة ابوك ما جيت، عمت عينك. ولك لك قبر ابوك ما تندله. هدي بالك. ما تدري ليش جابني. Why the hell did I come over here? اقعد خالد. تهم سمعيني، أنا السالفة حالها ويا الجماعة، بس شوية ردت أضبه. اخذ راحتك، يلا بابا. على كيفكم عماتي، إذا هيك شلون ترجوا يبقى؟ دير بالك على أبوك.